البنيون هذا خدمت به عامين des commandes، ما كاش وحده كوموندات عليا وما عاودتش ولات مرة وزوج، tellement يجي بنين، la décoration simple وشابه. ما تنساوش ديروا حفظ الوصفات، بارطاجيوها و abonnez. راح نحط لكم كل يوم وصفه لحلويات العيد، ما تنساوش تجربوها بزاف بنينه، راح ديروا بها حاله في هذا العيد. الحاجة الاولى راح نحشيو البنيون بكريمه البندق من عند مون، هي اللي تعطينا البنه لهذا البنيون. نشكلو des boules صغار نحطوهم في ال congélateur. في récipient، الحاجة الاولى راح نرحيو كيله تاع كاطو محشي بالشوكولا من عند مون، هذايا اللي يعطيكم واحد ال goût هايل. زيدوا نص كيله تاع كاوكاو محمص مرحي ولا مكسرات اللي يكونوا عندكم مرحيين، وزيدوهم نص كيله تاع gaufrette مرحي ولا feuilletine كيما حبيتو. راح نزيدو مغرفه كبيرة تاع مارغرين دايبه وبارده، ومن بعد نلمو chocolat à tartiner من عند مون اللي راح تعطينا البنه. لازم تلموها طرية لانه النواشف بزاف راح تنشف لنا العجينة ليه ليه. نبداو نشكلو des boules، bien sûr نجبدو البوينو نحشيو بها البنيون تاعنا. الوزن تاع الحبة يولي ليكم، تحبوا توزنوا 25 ولا 30 غرام. هنا دوبت 250 فيجيكاو، زدت لها زوج مغارف تاع الزيت وبديت نكلاصي في البنيون تاعي. تجبدوا كل حبه لهيه باش ما يقعدولناش البقايا تاع الشوكولا، باش تجي الحبة نقية ترفدوها directement، التزيين يولي ليكم. قلت لكم ما تنساوش تجربوها بزاف بنينه. نتلاقاو في la prochaine vidéo، صحة فطوركم، سلام.